نعم على رسول الكريم ولما تم من أملي شعران على أشهر الأقوال المروية توفي بالمدينة الشريفة المنورة أبو عبد الله وكان قد اجتاز بأقوال بني هدي من الطائفة النجارية وما فيهم بهم شعرا سقيما يعانون السقم والشكوى ولما تم من أملي على الراجي تسعة أشهر قمرية وأنا للزمان أن ينجلي أن حضرت امه ليلة مولد آسية مريم في نسوة من حزيرة القدسية وأخذ المخاد ولدته صلى الله عليه وسلم نورا يتلأ سماء <applause> وعليه وسلم طلع البدر علينا من سنيه البدعاء صلى الله على محمد صلى الله صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم يا نبي صلى يا حبيب سلام عليك يا صلاه انت شمس انت بدر انت نور فوق نوري انت ايكسر وغالي أنت مصباح الصدور يا نبي يا ربي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم